لا مشاهدين، كداير لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى من الله تكونوا لاباس عليكم. نصايب معكم المسمن ملوي اللي كيجي اكثر من رائع وكيجي زوين بزاف. هنا خديت جوج زليف ديال الفينو الناعم، هانتوما البنات جوج زليف ديال الفينو الناعم، واحد 3 زليف ديال الدقيق الابيض. هانتوما راه مغربله الدقيق، مغربلتو صافي. هنا كنخلط الدقيق مع الفينو وكندير واحد المعلقة ديال السكر سنيده. الا كان عندكم العسل ديروا معلقه ديال العسل، انا ما عنديش داك السكر، وهذاك السكر ولا العسل كيعطينا داك التحمار، كيجي مسمن اللون ديالو مذهب، كيجي محمر. واحد شوية الخميره كتهزوها بالاصابع ديالكم، شويكه ديال الخميره. الملحة درتها كتبقى حسب الذوق. هنا الماء كنبقاو نضيفو بشوية بشوية، الماء شفتو من الروبيني البنات، الحال سخن، الماء من الروبيني صافي. كنبقى نجمع العجينة بشوية بشوية حتى كتجمع لي العجينة. وكنشرح للبنات الصغار اللي ما كيعرفوش يعجنوا، يعني كتبقاي تضيفي الماء بشوية وكتجمعي العجينة حتى كتجمع لك العجينة. كتبقاي بشوية بشوية، يعني كتضيفي الماء وكتجمعي العجينة حتى كتجمع لك العجينة. من بعد ما كتجمع لك العجينة ضروري ندير واحد شوية شوية، ما تتعبيش مع راسك. هانتوما من بعد ما جمعتها ندلكها واحد شوية بالكفي شوية، ها كنكذب عليها، يعني ما كندلكهاش انا، ما فيا اللي يدلك، انا ما كندلكش عجينه باش نكونوا صريحين، ما كندلكش عجينه. انا درت واحد شوية الماء صافي، كنجمع ديك القصريه جنابه ونطمها، يعني نقيها ننظفها باش ديك العجينة نبقى نضربها، كنضغط عليها بيدي نضربها وندلكها بنفس الوقت وكنجمع القصريه. هانتوما لميت القصريه جمعتها، دلكتها واحد شوية، غندهنها بشوية الزيت شاطيه شوية الماء كما تشوفوا، دهنتها بشوية الزيت. العجينة ما تكونش قاصحة بزاف وما تكونش رطبه بزاف، تكون ما قاصحة ما رطبه بزاف صافي. درتها في بلاستيكه عقدت عليها، خليوها حتى 3 السوايع حتى 4 السوايع ترتاح. انا خليتها ساعة ونص. هانتوما البنات شوفوا ما شاء الله ساعة ونص، شوفوا العجينة كي كتولي بحال جبديه، بحال لاستيك، يعني كتجبد بكل سهولة. درت حلابل على هذا الشكل، درتهم انا كبارين شوية، بالنسبة لبغيتوهم ديرهم صغار ديرهم صغار، ديروا حلابل كتبقاو تحكموا نتوما في الحجم ديال المسمنه. انا درتهم شوية كبارين، بغيتهم شوية كبارين، كيعجبني مسمن كبير كيجي هماوي، حتى صغيور كيجي cute صافي. هنا كنجر دوك الحلابل على هذا الشكل، كنشكلهم وكنحط في الصينية، غنغطيهم بلاستيك ونخليهم يرتاحوا واحد 10 ديال الدقائق. ذوبت الزبدة، زدت عليها شوية الزيت، درت الفينو بحال خميره الحلويات. لما كانت عندكم خميره الحلويات ديروا معلقه ديال النشا ثاني كتجي زوينة في المسمن مع داك الفينو صافي. خلطت الفينو مع خمارة، كنورق العجينة بالزيت. اولا سطح العمل كندهن فيه شوية الزيت وكنبدا نورق العجينة. بعد ما كنورقها كندير شوية الفينو، كنرش شوية الزبدة وشوية الفينو صافي. كندير ال rouleau كنرخفو ما كنزيروش، يعني كترولي في العجينة وهي مرخوفه ما تزيريهاش صافي. هنا كنحطو يرتاح شوية بين ما روليت الاخرى، عاد غادي نضغط عليه باش كتجينا المسمنه مرتاحة. منين نروليوها ما نزيروش، يعني نروليو العجينة وهي مرتاحة. كنسرح داك الحربول، كنورقو مزيان، ضروري نورقو مزيان، كنسرحو كنورقو بشوية الزيت وما تكثروش الزبدة الله يخليكم، الزيت شوية واحد الرشه خفيفة منين نبغيو نروليو. هنا كنورق عاد كنرش شوية الزبدة واحد شوية بيدي على بالاصابع ديالي، كنهز كنرش واحد الرشه خفيفة، كنرش شوية الفينو صافي. كنروليها باش كيجينا، شوف ما تزيروش، كتشوفوها مرتاح، كنرولي فيها وهي مرخوفه، يعني عفوا مرخوفه، ما كنزيروش المسمن باش ما كيجيناش مدقص صافي. كنرش شوية الزبدة وشوية الفينو وكنرولي وهي مرخوفه. هذه ضغطت عليها في ساعة، ولكن راه تخليو يرتاح حتى كتجي مزيانه، كتضغطوا عليها كتجي مزيانه. هانتوما ضغطت عليهم، كنحطهم في الصينية يرتاحوا. هانتوما درتهم خليتهم يرتاحوا، كنضغط عليها، كنخشي الاصابع ديالي كنحطها في سطح العمل وكنضغط عليها باش كتبقى دوك البنات. كنسرح ديك المسمنه مزيان داك الحربول وكنورقو مزيان. بعد ما كنورقو مزيان ضروري نورقو العجينة، نقادو العجينة راها مرتاحة، يعني خدميها كما بغيتي صافي. كنورقو هانتوما، كنرش واحد شوية الزبدة والزيت داك اللي خلطناه وشوية الفينو وكنروليوها هي مرخوفه ما تزيروش. ملي كتكونوا تروليو فيها روليوها مرخوفه هانتوما صافي. كنروليه رولو على هذا الشكل، تبغي نقادو كندير بالنص نص حيت البوطاجي عندي شوية صغير صافي. كنرش شوية الفينو كنروليها، ما تكثروش الزبدة والزيت باش كتاكلوا مسمن ناشف ما يجيكمش مزيت بزاف، ما تكثروش الزبدة والزيت صافي. هانتوما البنات كنسرح ثاني هذيك، كنسرح ثاني الحربول على هذا الشكل، وديك الاخرى نخليها ترتاح حتى الاخر وعاد نصايبها عاد نقعدها صافي. هنا كنسرح الحربول الاخر ثاني كنورقو هانتوما. صافي ندير شوية الزيت باش كنسرح. صافي هنا كنرش شوية الزبدة وداك الزيت اللي مخلطين وشوية الفينو وكنروليها نتوما. صافي كنرولي على هذا الشكل، واخا تعواج معكم ماشي مشكل، غنقادوها في الاخر ملي نقادوها. صافي هنا كنسرح، كنرش شوية الفينو. هنا ال potager عندي صغير داكشي علاش ما كنخدمش، ما كنسرحهاش كلها. صافي هنا كنخشي دوك الجوانب على هذا الشكل في هذاك الجنب والجنب الاخر، الطرف الاخر، كنضغط عليها بالايد ديالي على هذا الشكل، كنضغط عليها ها هي ملويه هانتوما. يعني الطرفين كنخشيهم في الجوانب بجوج، كنوقفها وكنضغط عليها هانتوما. كنسرح ديك الملويه الاخرى عاود. صافي كنورقها هانتوما. ضروري نورقوا العجينة مزيان. التوراق واخا ما تكثريش الزبدة والزيت، اي ورقي، حيت الزيت ما غاديش يجي المسمن كيقهم، خاص المسمن يجي شوية ناشف. هنا كنروليها، كنرش شوية الفينو وكنروليها. هنا كنورقها، كندير شوية الزبدة وداك الزيت، كنرش شوية الفينو كنروليها وهي مرخوفه، ما تزيروش، ما تكثروش الزبدة والزيت. هنا كنخشي دوك الطرفين في الطرفين بجوج وكنضغط عليها على هذا الشكل. انا ملويه. هنا غنبدا باول مسمنه هي اللي غنقرصها ونخبزها، اول مسمنه اللي مرتاحة. صافي كنقرصها، كتكون مغليظه بزاف، مرقيقه بزاف، متوسطه، وكنديرها في المقله. صافي وكنبقى ندور نقلبو، نرشو شي الزيت وكندور حتى كطيب لي وكتحمر. صافي كنبقى ندور حتى كتخبز ليا ديك المسمنه، كنخبزو دوك الجوانب. صافي ها نتوما كيفاش كيجي، كنخبزو دوك الجوانب ديال المسمنه، يعني دوك اللي كانوا خضرين كنخبزوهم وقعدوهم نخبزوهم. هانتوما البنات كيفاش كيجي هانتوما. صافي كنكملو الخبيز، انا ندورو المسمنه باش كتحمر كاملة. هانتوما كنبقاو ندورو فيها حتى كتحمر. هانتوما كيفاش كيجي. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال المسمن، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى يعجبكم المسمن ديال اليوم. وشكرا لكم بزاف على المتابعة ديالكم، انكم تابوناو معايا. الله يجازيكم بالف خير.